مساء الخير او صباح الخير وقت ما انتوا بتسمعوا الفيديو. النهارده هنعمل بحروف اسم الحبيب وتهكير عقل الطرف الثالث. ده الناس اللي عندها اطراف متدخله داخل العلاقه، سواء كانت الاطراف دي احباء او ازواج او عائله او اصدقاء او اصحاب، ايا كان حد بيتدخل في علاقتكم، ايه نواياه وايه افكاره وايه اللي ناوي عليه. بس سامحوني ان انا هركز على الناس اللي في علاقه ثلاثيه، سواء زوجه تانية او حبيبه تانية، في علاقه مع حد تاني اكتر من الاهل والاصدقاء. ليه حطينا باسم الشريك؟ عشان الشريك هنقدر نجيب منه توقعات الطرف الثالث وطاقه الطرف الثالث. البعض منكم كتير جدا يمكن ما يعرفش الطرف الثالث. النهارده طبعا بحروف اسم الشريك، وهيكون معانا نوعين من الاحجار. معايا الحجر الاخضر، معايا الحجر الاصفر من العقيق، معايا نوعين من الاوراق زي ما انتم شايفين. نوعين من الاوراق، ادي نوع وادي نوع. وكل سنه وانتم طيبين. 20 رمضان قربنا نفصل التخفيضات، الحق احجز قراءتك معانا، ولكن الجلسات كلها فول، كلها محجوزه. بالعكس في ناس كمان على الهولد كتير جدا. وتعالوا نبدأ دلوقتي مع بعض بالمجموعة الأولى. وقبل ما نبدأ، لو مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد. معايا الحجر الأصفر، وهنبدأ مع بعض دلوقتي ونشوف طاقة الشخص اللي انت اخترت بحروف اسمه، وبعديها هنشوف طاقة الطرف الثالث اللي معاه، عشان احنا هنجيب الطرف الثالث من الشخص اللي معاك اللي انت بتحبه. لفة كبيرة كده وصعبة شوية، بس احنا ان شاء الله هنجيبها مع بعض. يلا نبدأ مع بعض ونشوف طاقة الشخص ده. طيب الشخص ده بيحبك اهو، ودن. يعني اول حاجة طلعت بيحبك ودني، ما شاء الله عليه، بيحبك ودني. حلو. طيب انا شايفة لحد دلوقتي الشخص ده حطك في مكانة عالية، مكانة مهمة، في مشاعر ليه، تفاهم معاك، بيحبك. ولكن الشخص ده عنده مشكلة ان هو شايفك انت افضل منه، انت احسن منه. هو عمال بيسعى ورا تغيير حياته، تغيير ظروفه المادية، عائلته، دنيته، ثقافته. شايفك انت افضل، ممكن تكون افضل جمالا، افضل ثقافة، افضل علما، في حاجة انت افضل منه فيها. شايفك انت كمان ممكن تكون افضل مالا، افضل اسرة، العائلة او الاسرة، التربية. في حاجة انت افضل، ممكن تكون افضل مثلا في البلد. هو شايف كده، دي توقعاته ووجهة نظره. طيب لما هاجي اشوف بقى الطرف الثالث، ما شاء الله، يعني من اولها كده توكسيك، يا نهار احوس. نشوف بقى الطرف الثالث ونشوف الطاقة بتاعته عشان نقدر نجيبه من طرفه. اللفر، اول حاجة طلعت لي ان هو بينسق ما بينك وما بينه. انا برضو هفتح 4 ورقات وهوريكم الورق كله. مبدئيا عشان نكون صادقين، هو متفاهم معاك جدا وبيحبك، ماشي بنظام هذا احبه وهذا اريده. طيب ليه يا فردوس هو منتصر على الطرف الثالث؟ الطرف الثالث المستوى ادنى بكتير جدا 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 من الشخص ده. بيلاقي نفسه انت شايل عن الشخص ده حاجات كتير جدا، الطرف الثالث مش شايل حاجة. يعني اوضح الامور، ممكن الشخص اللي معاك ما بيصرفش عليك، مش مهتم قوي بيك، وانت بتطلب الاهتمام كتير، بتطلب التغيير كتير. ايه اللي بيحصل؟ الطرف الثالث اللي هو راح له، هو حس معاك بنقص بقى، فبيعمل لك تجويع عاطفي، مش قادر يقوم بمهامه لانك مكمل. يعني انت بتطلب ومكمل ساكت. انا بطلب بس يا فردوس، بس عادي بكمل، ايه المشكله؟ هعمل ايه؟ مش هينفع ننفصل، اصل انا خايفه انفصل، اصل انا خايفه اسيب. لكن الطرف الثالث بيديله على عينه، مش فارق معاه. ليه يا فردوس؟ عشان الطرف الثالث ده متمرس، مش اول علاقه ليه ان هو ياخد حد من حد او يتعامل مع حد. البيئة اللي خارج منها اساسا بيئة توكسيك،
فاوريدي بقى هو كمان توكسيك الطرف الثالث. فالفرق بينك وما بين الشخص دوت ان الشخص ده هنا توكسيك متملك، اما عندك انت ملتزم بقواعد. يعني ايه فردوس ملتزم بقواعد؟ يعني حضرتك او حضرتك القراءة للجنسين ليك مبادئ بتسهل له الامور، عارف الحياة، هو عايز هنا يتحكم، يبتدي يحط قراراته، يبتدي يلاقي نفسه فين يا فردوس؟ يلاقي نفسه في الجزئية انا اهو. طب ده ليه اساسات، ده حق مكتسب اللي هو بيتصرف بيه، ولكن عشان يلاقي نفسه المفروض يتصرف تصرفات طبيعية، يهتم، يتكلم، يشوف ناقصنا ايه، يحس بينا. هو ما عندوش قاعدة انا مسؤول، ولما بيحب يشوف نفسه مش هيشوف نفسه عندك، لان انت سهلت له الامور من الاول. نكمل ونشوف. وقبل ما اكمل واشوف انا عايزه بس اشرح الورقتين دول برضو، مش عايزه اخدك كده وخلاص في دوكه. عايزه اقول لك ان الايس اوف ووند مع الكينج اوف كاب اللي هو حاسس بالاشتياق والحب تجاه الطرف الثالث. طب ازاي فردوس بيحبني وبيحبه؟ زي ما قلت لك في الاول، هذا احبه وهذا اريده، اللي هو انت، هو عاوزك انت عشان تكمل الحياه السلسه اللي ما فيهاش مجهودات معاه، اللي هتكمل بقى معاه لاخر العمر. انا دايما بسميها شيلي يا متعوسه للاخر بقى، للاخر. ما انت مش واخده حاجه في الاول، فهتشيلي للاخر. فاهمه قصدي او فاهم قصدي؟ هتشيل للاخر، هتتحمل مسؤوليات، واذا كان في اولاد هتتحمل مسؤوليه الاولاد، ما فيش اولاد هتتحمل مسؤوليته وتشيله لما يتعب ما انت ابن اصول بقى. لكن التانيه مرحله وتعدي، بس المرحله دي ممكن تكون مطوله الله اعلم، ممكن تكون قصيره الله اعلم. تعال نشوف داخل القراءه من الاخر المرحله بتاعت الطرف الثالث هو لاقي نفسه فيها، لان حسيت ان انت بتسال السؤال ده. طيب هنا هو نظره لبعيد، هو حطك على جنب، متشال على الرفوف لما تجيبوا الكفوف، من الاخر كده بيقولوها كده. طيب السيفن اوف بنتيكل، البيت اللي متاسس صح على السمعه، الحياه الجيده، الافكار الجيده. دي ورقه ايه؟ الشارلوت. الدنيا ماشيه معاه بالشكل اللي هو مقرره وعاوزه، وكأن في احساس ضمانا ليك. طب ما تيجي نشوف داخل القراءه كده بعد ما شفنا اسفل الديك. انا كده بشوف تجاهك انت. بما انك بقى قلبك مكسور ومكمل ومش عايز تهد البيت، انا عايزه اسحب ورقه تاني. بتراعي ظروف مثلا اولاد، ظروفك، حبك ليه، السعاده اللي انت عشتها معاه. هو بيقتسم عليك جزئيه انا شايف نفسي في حته تانية، وانت مكمل على هذا الاساس. شايفه ان انتوا واخدين قرارات معينه كده، لان هو كان ضامن الحب فعلا. يعني انا هنا قدامي الشخص ده كان ضامن الحب، ضامن الوضع، ضامن المصلحه. انا شايفاها مصلحه، ايوه. حتى لو جواز انا شايفاه مصلحه، لو حب انا شايفاه مصلحه. طب ليه يا فردوس الشخص ده ضامن المصلحه؟ ان انت بتديله البرستيج اللي هو عاوزه. واحد، اتنين، انت ابن اصول قوي، محترم قوي، حياتك عاليه جدا، بيكون سعيد معاك، مش شايل هم حاجه. فبيقتسم عليك بقى ايه؟ جزئيه ايه؟ الاموال، الحنيه، المشاعر، الطقوس الاساسيه اللي انت عرفتها له في حياته ما كانش يعلم عنها حاجه. بيشوف نفسه بكلمتين، كلمتين، كلمتين وبس، على راي الاستاذ فؤاد المهندس. من الاخر انت بتيجي بكلمتين، انت عاوزه، بس انت ما بقتش عاوزه زي الاول. في حاجه انا ملاحظاها هنا قويه جدا، ان انت والشخص ده في توافق
قوي جدا في المشاعر. لما تجيلي كوين اوف بنتيكل مع الكينج اوف بنتيكل هنا، انا شايفه ان انت شايف الشخص ده توأم شعله، توأم روح، توأم كرم، ايا كان، بس انت متمسك وعقليتك متمسكه بالشخص ده، لدرجه ان في ناس هنا اتحكى لها عن الطرف الثالث، او بيتكلم عن الطرف الثالث، او بيقول عن الطرف الثالث. طب ايه يا فردوس، هو بيحكي وبيتكلم وبيقول، ده معناه ان هو مش خايف منك لو بيحكي وبيتكلم وبيقول. والناس اللي هو مخبي عليها من الاخر كده هو حاططها كاستبن مده وتخلص. شايفه ان انت قلبك مجروح، انت متغير، انت قلبك مجروح، انت عايز تهدي الدنيا، تهدي المعبد، بس انت مش عارف ازاي وتبدأ منين، وكل ما بتحاول بترجع لنقطة الصفر ويحصل فيه تصالح تاني. اتوقع كمان ان الجزئية بتاعت السعادة هنا انت اللي بنيتها لنفسك في افكارك انت، يعني خلاص خدت عليه، اتعودت عليه. الموضوع بقى مع الشخص ده مش موضوع عقلي، موضوع عاطفي، بيعلي لك السيروتونين والتكسوزين، بيعلي لك الهرمونات، بيديك السعادة من الآخر، وانت اللي بنيت ده جواك. في توافق حلو قوي ما بينكم، دي المشكلة يعني، انت فاهم؟ يعني الشخص ده لو دايركت قوي هيكون التوافق بتاعه جيد. بالنسبة بقى للطرف الثالث، تعال نشوف هنا. انا قلت لك طرف يعني بصراحة ولا اروع. عارف الشخص، انا عايزه اوريك الورق، كام نقطه ظاهره لي ان هو متقبل انه طرف ثالث، كام نقطه ظاهره لي ان الشخص ده متعدد العلاقات ودي مش اول علاقه ليه، كام شخص باين لي ان، او مش اول علاقه مع الشخص ده، ان حصل علاقات جسديه كمان على فكره، ان هو بدى الشخص ده لانه بيبقى فرحان وسعيد معاه. ظاهر لي كمان ان هو محبوس داخل دايره البامبنج لاب، يعني انت عارف، البدايات، الحاجة الممنوعة اللي الشخص دايما بيبقى عايزها. عارفين لما حد يكون منقب كده ومتغطي والراجل يشوف الجسد حلو قوي، طب ايه الوش بقى، اخبار الوش، انا عايزه اشوف الوش. اغراء الست مش في العري بتاعها، اغراء الست في التغطية بتاعتها. الممنوع مرغوب، دي حالة نفسية بشرية بحتة، وده اللي ظاهر هنا. هو محبوس داخل الاستمتاع بعلاقة غبية، علاقة سرية، علاقة ملهاش هوية، علاقة ملهاش أساس، بيلاقي نفسه فيها. طب ده يقل منك أو يزيد منك؟ لا. البعض ظاهر معايا في الماجيشن اتعمل له شيء من الأعمال السلبية، سواء سحر بقى، سواء زن على الودان، انبهار، تلاعب، حالة نفسية، أيا كان، لأن القراءة دي قراءة عامة. فهنا الماجيشن ظهر لي إن في سحر. طيب السحر اللي موجود ده ممكن يكون حاجة من الحاجات دي، ممكن يكون كل الحاجات دي، لأن هنا هو شايف إن البداية دي هي أحلى بداية، مطلعاه من الحالة النفسية اللي هو فيها، مطلعاه من الروتين، من الأزمات، من التوقعات اللي ممكن يتوقعها لنفسه. طيب الطرف التالت ده أحسن حاجة؟ لا، هو مش أحسن حاجة، بالعكس، هو مديله المتعة قصاد التحكم، شايف نفسه عليه وهو شايف نفسه في العلاقة. فالدنيا هنا بقت خد وهات، فحابب الواقع اللي بينزل عليه من ان انا بعمل حاجة غير مرغوبة، غير مطلوبة، فانا بحارب. لكن انت هنا ملك اليمين او ملك الايد. كتير قوي بيشوفوا ان الشخص اللي قدامهم لما بيبتدي حالة الحب، وانت مش داخل حرب، انت داخل حب اوريدي، انت مش داخل تتلاعب بالشخص ده، فبتحبه بكل كيانك وبتبني الافكار جواك، فبتدي من قلبك وبتكون شخص ابن حلال كده ومحترم اللي كل الناس بتتمناه. لكن الشخص اللي قدامك ازاي يقبل ده؟
مش متقبل ده. هو عايز التلاعب، عايز حوريني يا تيتا، هنروح ونيجي ونعمل ونسوي، حوريني يا تيتا. هو ده اللي هو عاوزه، وده بالظبط اللي بيعمله معاه الطرف الثالث، لان انا شايفه الطرف الثالث هنا متلاعب. ايه الابراج اللي ظاهره معانا؟ وهنكمل دلوقتي. ظاهر معايا طاقه برج الثور بقوه، طاقه برج العذراء، طاقه برج العقرب، طاقه برج الميزان، عذراء تاني، القوس، الجدج، الجوزاء، الحمل، الدلو، الحوت. في الماجيشن ظهر تقلب للطاقات بتاعته، يعني هو شويه كويس، شويه متنرفز، شويه بيحكي، شويه ما بيحكيش. فيهم كتير قوي باينين وضوح الشمس، ما بيتكلموش بس الموضوع بتاعهم باين مكشوف. خليكم متواجدين معايا. انا عايزه اعرف ايه طبيعه الطرف التالت. بسم الله. ايه طبيعه الطرف التالت؟ نهكر بقى عقليه الطرف التالت، وده اكبر همنا. افكاره، عقليته، الطريقه اللي بيتعامل بيها. اول حاجه نفتح عليها، هل بيحب الشخص اللي احنا اخترنا على اسمه ولا لا؟ لا، مش بيحب. مصلحه مهمه جدا، هو حابب المصلحه منه، فرق كبير قوي. بيعدل الكفه بتاعته، ما عندوش طرف غيره، عشان نكون عارف. ده في البعض هنا اتوحل مع الطرف الثالث، يمكن يكون في حمل، في زواج، في حاجه تربطه، يعني هو حطه في حاجه تربطه، حاجه عمليه ماليه، حاجه تربطه، لان الطرف يعني الشخص ده كان عايز يخلع اللي معاك. الشخص اللي انت حط النية اللي عليه كان عايز يخلع، ولكن هو ربطه بورقه في السر. ممكن ربطه قال له انا حامل، قال له انا ما اقدرش اتنازل عنك، ربطه مثلا قال له خد كارد على اسم، في رابطه، هو في رابطه اتربط بيها. القصه هنا مش حب من الطرفين، القصه قصه استمتاع من الاخر. كانت عمليه وقت ويعدي. وللاسف الطرف الثالث لوكال جدا، دون المستوى، دون المستوى نهائي. على فكره، فكرا وموضوعا وكل شيء. ولكن اللعبة هنا كلها ظاهرة معايا في الكوين وفي الجاستس. ده الرابطة اللي ربطها له، وده الشيء اللي الطرف التالت ماسكه عليه. ممكن يكون كاتب له حاجة، واخد له كارد، في حاجة من الحاجات ربطه بيها. ولكن هنا اللعبة كلها حوالين مال. ده الطرف التالت وشخصيته. شخصية الطرف التالت، عارف لما حد يلبت في الذرة لحد ما يلدع لدعته ويسمم الجسد كله؟ ده الطرف التالت. ذكي جدا في التلاعب، ويعرف يعمل مشاكل، وعنده احكام صائبة، وكل اللي يقدر يديه ان هو يحسسه ان هما متفاهمين مع بعض، ان هما بيحبوا بعض. يبقى هنا انت كان عندك الكوين اوف بنتيكل والكينج اوف بنتيكل في التوافق بتاعك، هو عنده الكوين اوف كاب والكوينج اوف كاب. اتنين ما شاء الله اوسخ من بعض، اتلموا على بعض، مع احترامي للشخص اللي احنا بنتكلم عليه. ده شخص وسخ، ده شخص وسخ. هتقولي يا فردوس اشمعنى دي من ضمن العلاقات او من ضمن الافكار؟ دي من الاخر كانت مسلطه عليه، او كانت حاطه عينها عليه. لان هنا الايس اوف ووند معناها مراقبه او تسلط. يا مسلطه على الشخص ده، يا مراقبه عليه. طب ايه اللي بيحصل يا فردوس؟ الشخصيه دي حطت هي عايزه ايه من الشخص ده، مش انا حابه ايه. هي بتمثل الحب، هو بيمثل الحب، لكن مش حب بجد.
مشاكل كتير قوي واوضاع تهد حياه الشخص اللي انت حاطه في بالك بسبب الطرف الثالث، ورامي كله ورا ظهره، مفكر نفسه كسبان. هو مش كسبان ولا حاجه، خلي بالك. نكمل ونشوف. خيانه بحته. التمبرنس شيء بيستمتع بيه. التن اوف كوين مصلحه. المصلحه، اتجوزك عشان خاطر مصلحه، اتجوزك في السر عشان خاطر مصلحه، اتعامل معاك عشان خاطر مصلحه. وممكن تكون المصلحه دي عن طريق عمل، لان المصلحه دي داخل فيها عمليه مكسب، في مكسب داخل من ورا الشخص ده. المشكله انه احيانا بيفوق من انا عليه بقلب الورقه. احيانا بيفوق وبيبص لقدام وبيشوف نفسه غلط، ولكن مش قادر يعادل الموقف. هو مش قادر يعادل الموقف مبدئيا. واحد، هو شخص بيتكلم مع نفسه وعارف ان هو غلط وعارف ان هو جه عليك، مش قادر ياخد موقف، والطرف التالت عارف كده. وكان في شروط محطوطة مع الطرف التالت وللأسف مفيش حاجة اتلبت منها. الطرف التالت عارف يتلاعب بالشخص ده، وكل ما الشخص ده الطرف التالت يتلاعب بيه، كل ما بيتمسك بالطرف التالت. لأن التلاعب بيه من جميع الجهات، من كذا جهة. مبدئيا أنا شايفة في البيج اوف سورد هنا هو زي الطفل الصغير قدامه، بيعمل معاه اللي ما بيعملوش معاك، بينفذ له اللي ما بينفذوش معاك. كل ما هيتصرف الطرف التالت بطريقة توكسيك، بطريقة مستفزة، ويخليه يتنازل ويعمل مجهود داخل العلاقة، كل ما بيحصل زيادة في الحب. فهو التاني بيقتنع التاني بيقتنع ان ده حب بجد. الطرف التالت عارف كويس قوي ان هو ما بيحبوش، القصة كلها مصلحة. طيب احنا عايزين نشوف في توقيت هينتهي العلاقة فيه ولا لا. انا قدامي هنا مش شايفة توقيتات، بس شايفة ان في مشاكل بينهم، والمشاكل دي كل ما بتحدث انت بتفكر ان هم هيبتعدوا. لا، مش هيبتعدوا. ده المشاكل دي بتقوي العلاقة اكتر، بهارات اكتر. اديها بهارات اكتر، اديها شطة، الشطة بتفتح النفس. اديها مخلل، المخلل بيفتح النفس. صايمين طبعا. اوكي، فده اللي انا اقصد اقوله لك. يعني تابعها بالاكل، ده جوع عاطفي، جوع بشخص مش قادر يقدر نفسه، مش لاقي نفسه. جوع في بعض الاحيان الجوع ده حصل على كبر. يعني في رجاله او ستات حصل معاها ده على كبر. لما كبرت كانت ست محترمه ملتزمه وما قابلتش المراهقه، لما كبرت وحست نفسها ان هي كبرت او هو كبر، ابتدى يعمل التصرفات ده ويروح لطرف تالت. ليه؟ لان هو مش عايز يحس انه كبر، ما يعرفش ان هو يتم استغلاله بجد. وفي خطة بتترسم عليه وهياخد السكع. هيفوق؟ لا، مش هيفوق. فنصيحة مني، الشخصيات اللي زي دي وحابة الخباثة والخيانة وفي كارما هتعود عليها وحرق قلبك بالشكل ده، وانت كنت حد متزن معاه، ما يفضلش في حياتك. الشخص المريض يروح لدكتور، انت مش دكتور. وخلي بالك هيجيله يوم وهيعيط وهيرجع لك راقع، والدور عليك يا ريت ما ترجعهوش. لان الاشخاص اللي زي دي لازم تحس بالادب عشان تتعلم الادب. لان انت كتير قوي تنازلت وتسامحت وغفرت، ولكن هو بيتصاير برضو في نفس الاسلوب القذر اللي بيتعامل بيه مع حضرتك. فاللي انا مش فاهماه، انت ازاي بتسيب نفسك لمرحلة زي دي مع شخص بالطريقة دي؟ هو شخص انا بسميه الشخص الهفا، اللي كل الشلة بتعمله خدام القعدة، اللي كل الشلة بتعامله ان انت من الاخر جاي تكملة عدد. فانت ازاي بتعمل له حساب وازاي عاوزه؟ بالطريقة دي انت بتخلي حياتك فيها اجهاد قوي جدا، في حين ان انت حياتك افضل بكتير جدا، وان انت شخص نقي من الداخل. ولما تحبي نفسك، اول حاجة تحبي فيها نفسك تبدي نفسك على اي حد. الابراج اللي ظاهرة معايا دلو وميزان قوس
جوزاء، اسد، حوت 2 حوت ظاهرين معايا. الشخص ده عليه كارما صعبة جدا، الشخص ده هياخد احلى قبول خده في حياته. جوزاء، سرطان، دلو، دي الابراج اللي ظاهرة معايا. طيب انا عايزة اسحب انجل للشخص ده. التوازن، يجب ان تكون متوازن. هناك توازن بين الحميمية الجسدية والعاطفية والروحية، لكن لن تكون العلاقة مستدامة. يعني انت لازم تكون متوازن مع نفسك، ووازن بين العلاقة الحميمية والجسدية والعاطفية والروحية. افهم العلاقة دي انت متمسك بيها ليه؟ العلاقة دي ايه اللي عاملاه في حياتك؟ بتديك ايه؟ تنقص منك ايه؟ فكر كويس، فكر بعقلك، بلاش مشاعرك، بلاش تحط لنفسك عقبات. انت بنيت الشخص ده في افكارك، بلاش ده بلاش ده. حاول تركز كويس قوي انت عايز ايه، وبناء عليه انت هتعرف تطلع من العلاقة دي. خليك متوازن. ودلوقتي هنسحب رسالتين من العقل اللاواعي للشخص ده. هو بيغير عليك بشدة. خلينا نتزوج بالمعنى الحرفي للزواج. طيب يعني ايه المعنى الحرفي بالنسبة له؟ هو بيغير عليك بشدة وخلينا نتزوج بالمعنى الحرفي للزواج. طيب ده شخص عنده حب التملك، او دي بتاعتي، او انا مرتاح هنا وخلي الشخصية دي في حياتي. المعنى الحرفي للزواج بقى بالنسبة له ايه؟ هل هو بالنسبة له شخصية قاعدة في البيت وانا اعمل كل حاجة بمزاجي، وارجع وقت ما انا عايز، وامشي وقت ما انا عايز، واتصرف وقت ما انا عايز؟ ولا هو شخص يعني فعلا بيحبك وعاوزك؟ فانا ما اظنش بعد القراءة اللي احنا شفناها دي يكون الشخص ده فعلا الجواز بتاعه مبني على حب، على احتواء، على ان هو يكون كبير الاسره، او بيبني الاسره، او يعمل اولاد صحيين، او يعمل حياه سعيده. لان الحياه دي مش شايفه فيها اي وجه من السعاده، شايفه فيها تدمير اكتر من ان يكون فيها فرح. ونطلع كده للقراءه التانية، وما ننساش حلوين شاطرين كده مع بعض، مش عايزين ننسى التخفيضات اللي احنا عاملينها. اسألوا على التخفيضات، كل الجلسات محجوزة. لو هتخشوا جلسات معايا هتكونوا على الهولد او الويتنج او في الانتظار. انا ليه بقولها بالطريقة دي؟ في الانتظار. اوكي. والتخفيضات هتكون على القراءات بس. الحق احجز مكانك قبل 20 رمضان. العدد قرب يكتمل بصراحة، العدد اللي عندي قرب يكتمل. القصة مش تايم، القصة قصة عدد المرة دي. ومعانا الحجر الأخضر، ونشوف طاقة هذا الشخص المتحيز اللي رايح لطرف ثالث، ونشوف طاقة الطرف الثالث عن حروف اسم الشخص اللي انت حاطه في بالك، وهل في أطراف ثلاثية أم لا، وما هي العلاقة الثلاثية وتفكير أفكارها. شخص متزن يا جماله، يا جماله، ده بيقنعك بالاتزان، بيعمل مشاكل كتير جدا، متحكم، ده يمدي حط الرجل على رجل. الشخص ده بيحبك على فكرة جدا جدا، ولكن ده عنده أزمات داخلية في الطفولة. ده عنده أزمة أنا أهو، عارف أنا أهو، أنا اللي بعمل كل حاجة وبمشي كل حاجة، وفي الآخر أنا ما بعملش حاجة. أنا كويس. هو شخص كان كويس أوي بصراحة، ولا زال كويس، ولكن هو في حتة عنطزة كده جوه، في إيجو مرتفع. نسحب بقى للطرف الثالث. بسم الله. الله، ده في السر يا كبير. الطرف الثالث ده في السر، كل حاجة في السر. أنا مش عارفة أنت اكتشفت أو لأ، بس هو بقى ده. بصوا القراءة دي مختلفة عن القراءة الأولى خالص. ليه؟ الشخص اللي هنا ده هو توكسيك عليك وتوكسيك على الطرف الثالث. خلص عليك وخلص طاقتك، ورايح ياخد من الطرف الثالث الطاقة، رايح يخلص على الطرف الثالث. انتوا فاهمين حاجة؟ لا، واقول لك حاجة، الطرف الثالث بيحب، ده حد لعيب، ده حد لعيب بكتير، يعني ده لعيب بكتير جدا. تعال نكمل القراءة ونشوف. الليفر،
معبود الجماهير حضرتك، معبود النساء، اللي عنده مشاكل وضلمه جواه واكتشفت عنه حاجات كتير جدا. شخص مطلوب مرغوب على ايه معرفش، على ايه معرفش. يعني مش شايفاه من الشخصيات اللي الواحد يهتم بيها بالمعنى من الاخر. وانت اكتشفت او حاجات كتير جدا عنه وقريته وفهمته وعرفته، وعرفت علاقة ولا اتنين ولا بتاعه، اذا كان هو متعدد العلاقات او علاقة واحدة. كان شخص محترم ومؤدب، وده كبير في السن مش صغير، واخد بالك، او فاهم، شخص عاقل. فاللي بيعمله ده لا، مش طبيعي. حاول يطلع منك كتير قوي وما عرفش على فكرة. الشخص اللي معانا حاول يسيبك، وبل بالعكس، لو انتم كنتم متزوجين في العلاقة دي، الشخص ده رمى عليك يمين، او حصل طلاق، او هددك بطلاق، او هددك برحيل. ده اللي باين معايا. بس بقول لك ايه، انتوا قوايا وهتفضلوا طول عمركم قوايا، بس انتوا قوايا على اي حد الا العلاقة دي. انتوا في العلاقة دي مش قادرين تستقوا. في حب من تجاهك قوي جدا. طيب، تعرف ان انت الف حد يتمناك، بس انت مش عايز الالف حد، انت عايز الشخص ده. انت مقرر على الشخص ده. يا خسارة الجمال قصاد العقل اللي مش موجود. عقلك ضعيف قوي، مرتبط بيه، مش شايف حد غيره، وانا مش شايفاه احسن حاجة بصراحة. يعني انا من اول القراءة قلت لك مين ده، مين ده، مين ده. يعني شعره خفيف، نظراته كده فيها تبريئة، بيقفقف كتير، كلامه مجعلص وبيهبط طوب. على ايه، على ايه؟ مش شايفاه الشخص اللي بيعترف بمشاعره، الشخص المتواضع، لا. وشخص غامض، غامض جدا، قافل. شخص من الاخر، يعني في حتة الاستغلالية ليك، عايز يستخلص منك عصارة طاقتك، عصارة مجهودك. ممكن بيكون بيقفل لك حياتك العملية والمالية، ممكن بيكون بيستنزف طاقتك المالية بطريقة ما، او هو ادمه فقري عليك من ساعة ما دخل حياتك، لان نواياه خبيثة. لما يظهر لي الامبراطور في التحكم هنا مع الكينج اوف كاب، ده شخص نواياه خبيثة، شخص شايف نفسه، مطلب الجماهير، يبان تقيل، يبان شخص متزن جدا، لكن هو مش افضل حاجة. هو دايما عامل مشاكل، هو دايما عامل مشاكل على فكرة. وعلى فكرة انت كاشف مشاكله. وعلى فكرة هو ما بيعرفش ينام وما بيعرفش يستريح ودماغه شغالة، وفي الاخر هو تافه. انت مفكره بتقله ده ان هو شخص متزن جدا وقادر يحل كل اموره. هو لو مش تافه مش هيقع الوقعة دي، مش هيروح لاطراف ثلاثية او طرف ثالث. انا قلت لك الشخص ده معبود الجماهير، ده مش طرف واحد، لا لا، ده عليه طلب، ده شخص عليه طلب. يعني بص، الشوية اللي بيعملهم في الاول دول، انا مش كل راجل تقيل ممكن يشدني على فكرة. الراجل التقيل ده ليه مميزات. راجل تقيل كريم حنين متواضع، بياخد ويدي في الكلام، ده غامض ساكت قامت. لازم تقعدي تدعبسي وراه. وبعدين هو باين من كلماته اللي بيأذيكي بيها. بس بقولك انت قوية، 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 او انت قوي وفاهم اللعبة وفاهم المواضيع كلها. انا بفتح دلوقتي علاقاته مع الطرف الثالث. علاقة عابرة، مجرد تعلق لعلاقة جديدة. واضح ان انتي نفسك وقفت منه، فابتدى يدور على حتة ينشر فيها التوكسيكية بتاعته وياخد الطاقات ويجيب الفقر للشخص ده. وانت مش اول حد يجيب لك فقر على فكرة. والفقر مش فقر المال بس، ده فقر مال وصحة ومجهود وعمل واولاد ومشاكل كتيرة جدا. وشايفة ان انتوا بقالكم فترات طويلة مع بعض. اكتر من سنة هي فترة طويلة بالنسبة لي، وفي ناس معدية، في ناس، ده في ناس هنا 9 سنين، وفي ناس 15 سنة، وفي ناس 20 سنة.
في قليلين كده 8 سنين و6 سنين يعني ده اللي باين معايا، بس هي اكتر من سنه فتره طويله. وانت اساسا جايب اخرك، انت جايب اخرك يا صاحب القراءه يا اللي بتتفرج عليا، انت جايب اخرك ومكمل غصب عنك ومش قادر تحوش مشاعرك. برضو حب العشره ابن بوبي مش قادر تتخلص منه، لان الشخص ده شخص توكسيك جدا جدا. وعلى فكره اللي ما بيعملوش عندك بيعمله بره، وبيعرف ازاي يحط ايديه على نقاط الضعف للشخص اللي قدامه عشان يتلاعب بيه، فتحدث الخيانه. تعلق بان انا موجود، ان انا مطلوب، ان انا راجل توكسيك او ست توكسيك وبتعامل على طاقة الاخرين، بشد من الاخرين طاقتهم عشان اتعايش بيها، باذي الاخرين، بيأذي. ده شخص بيأذي، بيعمل حرمان للي قدامه. مجرد وجوده في مكان ما شاء الله بيخلي الحياة بتتقفل شامي ومغربي. ويا ريته ناجح، يا ريته ناجح، معاه فلوس بس مش ناجح، مش بيتمتع بيها. وخلي بالك في البعض منهم معاه فلوس كتير، وفي البعض منهم معاه فلوس قليلة، ولكن خلي بالك في الأول وفي الآخر هو مش متمتع بالفلوس دي ومش هيتمتع بيها. عارفين الشخصيات دي؟ شفتوا مسلسل البخيل وأنا؟ مات وما خدش حاجة. مم. طيب مبدئيا لو انت بتتكلم عن الطرف الثالث اللي انت كشفت عنه، انت اوريدي اتبنت حواجز بينك وما بين الشخص ده، وكانك عارف طريقك ماشي ازاي. انت فاهمين، يعني المجموعه دي من اللي بيتفرجوا عليا فاهمين جدا، بس انت اللي مخليك مكمل او هتكمل. وفي كل بعض رفع قضايا على فكره، ان انت خلاص انا مكمل لحد ما اشوف نهايتك اخرك ايه. هو عامل مشاكل وبيطلع من الطرف الثالث وحاسس انه مأذي، حاسس انه مخنوق، حاسس انه متضايق. شخص بيحاول يخرج بكل الطرق من الطرف الثالث، بس هو محبوب ودايما بيسيب الباب موارب. ده مش الطرف الثالث اللي بيتلعب بيه، لا، الطرف الثالث ده شخصية ملهاش هوية. وكلمة ملهاش هوية يعني شخص ينقصه حاجات كتير جدا، شخص مش عارف نفسه. وكلمة عارف نفسه دي كبيرة جدا. شخص مش مقدر نفسه. ان احنا نعرف نفسنا دي صعبة جدا على فكرة. شخص مش مقدر نفسه، مش مقيم نفسه، شخص مش قادر يحس الحب غير مع شخص توكسيك. لان هو برضو الشخص اللي بيجي لشخص عنده علاقات اخرى، وواضح جدا ان انتوا الاتنين اكتشفتوا عن بعض، وانتوا الاتنين اكتشفتوا ان هو بيتلاعب بيكوا. فمبدئيا ان الشخصية دي عندها برضو نقص في مكان ما. فهنا نبتدي ندور، دي بقى النصيحة بتاعتي ليكوا، ابتدوا دوروا على المشاكل الداخلية اللي عندكوا وعالجوها. استثمروا في نفسكم، بدلوا حياتكم. والله استثمار، والله الدفع للاستثمار في النفس. انا لما اروح ادفع عشان اتعالج من مشاكل طفوله او من افكار سوداويه او من اي شيء، انا بعالج نفسي عشان حياتي تروح للافضل. فانا بستثمر في نفسي، بغير الاورة بتاعتي، الطاقه بتاعتي، ببقى عارف انا بجذب مين، وافكاري بتتغير، حياتي بتتغير. فده اللي باين عندي هنا. النطره بتنطر، كل سنه وانتم طيبين. شتا شتا عندنا هنا في اسكندريه. فعايزه اقول لك ان الظروف اللي انت فيها دلوقتي والاوضاع اللي انت فيها هي خلاص بتنتهي، وهو بيسيب الطرف التالت، وبينتهي القصه، بينتهي المواضيع، بتنتهي الظروف اللي بتخليك متاثر وشايف نفسك في تعب، في مجهود. سامعين صوت المطره؟ جميله قوي. الحمد لله وما شاء الله ولا اله الا الله. فان شاء الله ربك بيفرجها عنك فرج عظيم. ادعوا دلوقتي، ادعوا، ادعوا يا رب يفرج عنكم همكم ويشيل غمكم ويصلح لكم حالكم، ويجيب الحق ليكوا على طبق من ذهب.
كل من اختلف امرها او اختلف امره ربنا يرزقه رزق حلال طيب ويفرج همه ويفرج همي ويرزقنا رزق حلال طيب ويبارك لنا فيه بأمر السميع العليم. الأبراج اللي ظاهرة معايا طاقة برج الجوزاء والقوس والحمل والحوت والجوزاء تاني والأسد والجدي الجدي تاني العذراء الميزان ورا بعض كده صعب قوي، عذراء تاني السرطان الأسد تاني العقرب. دي الأبراج اللي ظاهرة معايا وخليكم متواجدين معايا وهنكمل مع بعضين. هل الشخص ده بيحب الأطراف الثلاثية أم بيحبك أنت؟ أنا دي عايزة أنا شايفاه بيحبك، بس أنا عايزة أتأكد. حب امتلاك غير طبيعي ده يعني مستولي، القصة فيها إيه؟ يخرب بيك كده، بيقلق منك إن أنت روحاني وأنت بتعرف وبتحس إن هو في طرف تالت. بيخاف منك جدا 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 وهو فعلا عنده طرف تالت. غير كده وكده هو بيحبك جدا لان انت عقليتك فيها وعي غير طبيعي، وده الشيء اللي بيضايقه. تتخيل او انت مكسبك اعلى منه، فده شيء بيضايقه مخليه متعصب جدا. الطرف الثالث بيحبه ولا لا؟ استمتاع، عارف استمتاع وهو حابب الحالة، مش حابب الطرف الثالث، حابب الحالة. انا قلت لك هو حاول يخرج منك كتير جدا. الشخص ده قدامك ولا حاجة، او انت حسسته كده. انت قوي، انت عندك قوة، انت عندك اسلوب قوي جدا. عنده مشاكل كبيرة جدا معاك وقلقان ان انت بتسيبه، وخايف من تفكيرك وخايف من لدعتك وخايف منك جدا وعامل لك مليون الف حساب وبيداري عنك. بس انت على مين؟ انا روحاني يا كبير، ده انا فاهم التيت والشريط والليلة واللي في الموضوع كله. ده انا مجرد كده ببقى قاعد واركز معاك بعرف انت قد ايه انسان اقل مني بكتير. الشخص ده هيكلمك وراجع لك تاني، وهيحصل مشاكل كبيرة جدا ما بينه وما بين العلاقات الهوائية أو الطرف الثالث، وهيسيب الطرف الثالث. وللأسف للأسف الشخص ده بيدعي عليه بدل المرة مليون ألف مرة. عارف يعني إيه بدل المرة مليون ألف مرة؟ عايز يرجع لك، بيراقبك. هو معرفش يحب حد غيرك. هتقولي طب بيعمل كده ليه يا فردوس؟ شخص ما بيفكرش غير في حاجة واحدة. احنا صايمين، انا بصور وانا صايمة، ما بيفكرش غير في حاجة واحدة. عارفين يعني ايه الحاجة الواحدة؟ طبعا العلاقات. وربنا يعفيه ويعفي عنه. شخص مش متوقع ان اللي هو بيعمله ده كان هيتكشف ويخسر. يخسر مين؟ انت الايقونة بتاعته، الحاجة المهمة بتاعته، الحاجة اللي بتشده، الحاجة اللي بتديله الإيحاء ان انت موجود، ان هو موجود. مش هيلاقي حد احسن منك. انت سامعاك بتقولي دلوقتي يا فردوس وانا ايه اللي يصبرني على شخص زي ده؟ انت فعلا ايه اللي يصبرك على شخص زي ده؟ انا معاك، بس انت قادر تبعد. لو قادر تبعد انا شايفه فيكوا جزء كبير قوي بياخد حاله وماله ودنيته كده ويلا بقى روح مطرح ما تروح انت، وانا في حالي ورايح في حته تانية خالص. وده عاجبني قوي، ده عاجبني جدا عشان تكون فاهم وعارف. عنده مشاكل كبيرة جدا مع الطرف الثالث، دعاء غير طبيعي. الطرف الثالث في هستيريا، واحتمال كبير قوي الطرف الثالث بيروح لدكتور امراض نفسية. ممكن انت تكون ظالم الطرف الثالث. هو العيب كله من الشخصية دي اللي معانا اللي انت بتتكلم عنها، واساسا انت ما بقاش عندك ثقة فيه وبقيت شاكك فيه ومش متحمل الاسلوب اللي بيتعامل بيه. وبصراحة حقك انت حقك يبقى عندك قرف منه حتى لو ما سبتوش. بس انت مقرر خلاص الانتهاء. هو حاول يسيبك كذا مره ما عرفش، فخلاص سيب انت. انت تستحمل ده ليه؟
ايه الحب التوكسيك ده؟ ايه الحب اللي مش في مكانه ده؟ صعب جدا. انت تعرف ان انت اتعمل لك اعمال قبل كده بسبب الشخص ده واتفكت، او انت فكيتها بسبب الشخص ده وبسبب علاقاته الخارجية. يعني هو كان معمول له هو، بس اي حد بيقرب منه بيتلضم معاه في نفس الخيط. يبان ويظهر ان هو قوي وحاجة قوية جدا، ولكن ده يعني ما عندوش اي حيلة. عارفين السند؟ هو مش سند. هو مش سند. هو اضعف من انه يكون سند. هو محتاج حد يقول له انت تعمل ايه وتسوي ايه. انا شايفاكي انت بقت هرمونات الذكوره عندك اعلى من هرمونات الانوثه، من كتر ما انت شايله الحمل، من كتر ما انت بتحاولي تظبطي الحياه معاه، من كتر ما انت اللي بتسعي لظبط الحياه. لا صعب القصه. القصه مش عجباني. ايه الابراج اللي ظاهره فيها؟ على فكره الهاي بريست دي بتتكلم هنا كمان عن ان انت شخص روحاني جدا او زهري. يعني فيكوا طاقه عاليه جدا للكتير منكم. اللي ظهر معايا طاقة برج الثور والحمل والحوت، القوس، الحمل تاني، الأسد، جوزاء، دلو، الله. انت اديت فلوس للشخص ده او ساعدته في حاجة يعمل بيها فلوس؟ طيب ركز بقى، عشان كل ما الشخص ده هيعمل فلوس كل ما انت هيكون مغضوب عليك اكتر. ركز في الحتة دي. عندي جوزاء تاني، عندي عقرب، جوزاء، ثور. اه. في مكالمة هتوصلك او هتظهر هيوصلك من الشخص ده قريبا. انا عايزة اشوف حاجة بس كده. انا شايفة ان هو كده كده هيسيب الطرف التالت، بس انا عايزة اشوف حاجة مهمة. هل هينهي ويبطل تصرفاته المستفزة اللي بيسعد بيها شوية وبعد كده؟ على فكرة الشخص ده ملول، عنده ملل، بيمل بسرعة، والعلاقة اون واوف كتير جدا سواء عندك او عند الطرف التالت. يختفي ويظهر تاني. فانا عايزة اشوف الشخص ده هيتغير ويبطل التوكسيكية اللي هو فيها والتصرفات اللي بيعملها ولا لا. الله اكبر. طيب بصي يا جميلة، الشخص ده للأسف هو هيبطل لما يمرض. هتجيله إشارة. الإشارة دي هيكون مرض. مرض إيه الله أعلم. وهيعرف إن الله حق وهيتصدق وهيطلع كتير جدا. على فكرة الشخص ده بخيل أو ماسك على القرش أو مدعي البخل أو مدعي الفقر، حاجة من دول. وللأسف الشخص ده هيقابل أسوأ أيام حياته، لأن مش أنت الوحيد اللي بتدعي عليه ولا الطرف التالت الوحيد، ده ناس كتير قوي بتدعي عليه. وهينهي العلاقة دي وهيرجع ندمان. انا مش عارفه انت هترجعه ولا لا. انا شايفه ان هو هيرجع بحب وهيبطل، بس انا شايفه ان انت مش هتتقبله. انت ما بقتش عارف تتقبله. انت بقيت حاسس ان انت ليك حق وهو فعلا عليه كارما وحشه جدا. يا جماعه ربنا بيشوف، والله العظيم ربنا بيشوف. اوعى حد يفكر نفسه ذكي وبيعرف يخفي عن البشر، بيعرف ياكلك على قفاك، او بيعرف ان هو يستغلك، او بيعرف يستعبطك. لا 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 لا، ده ربنا بيشوف وربنا كريم جدا. لان انا شايفه هنا ان هيكون عنده مشاكل كبيره جدا، هيكون عنده مرض وهيكون عنده انفصال. انفصال من حد، والانفصال دوت هيخسره اموال. انا شايفه الطرف التالت هنا غلبان، بس الطرف التالت برضو عليه مسؤوليه ان هو تقبل شخص مع علاقه تانية، وبالذات ان هو عارف عنك او فاهم عنك
رغم الكذب اللي التاني كان بيكذبه. انتوا الاتنين عرفتوا عن بعض، بس انت روحانيتك اعلى وعرفت حاجات اكتر، فهمت الشخص اكتر، هو ما فهمش الشخص. والشخص ده هيضره في حاجه برضو ماليه، بس هو هنا هيتضر في مال. كما تدين تدان. انا شايفاه هنا هيفضل وحده، بل بالعكس انا شايفه ان الشخص ده هيتضرر تضرر غير طبيعي نفسيا وجسديا. ودي الحاجه اللي انا كنت عايزه اشوفها. هيندم ندم عمره، هيبكي بكا، ده هيفضل وحيد وحيد، والله هيفضل وحيد. الفايف بنتكل والهرمت الوحدة الرهبنة والفايف اوف كاب انتهاء ووحدة. بصوا كل اللي بيعمله ده هيجي عليه يعني بصراحة بتعب، هيجي عليه بتعب. واقول لك حاجة، خليه يظبط زي ما هو عايز، في الاخر حسابه مع ربه، وحسابه تقيل جدا فوق ما تتخيل. تعالى دلوقتي نسحب ورقة من الانجل ونشوف عايزة تقول لك ايه. الرسالة دي ليك يا جميل يا جميلة. إنه هو لقد قابلت بالفعل شريكك الذي تبحث عنه. انتبه لما يحدث. انت في حد حواليك، انت قابلت حد فعلا، او شفت حد، او قريب بتتعرف على حد، او مجرد كلام مع حد، وده فعلا الشريك اللي انت بتبحث عنه. فمن الواضح الرسالة جاية لك، انت اعلم بقى بظروفك. هنا الرسائل بتاعته اللي جايبينها من اللاوعي بتاعه بيقول لك ارحم قلبي، اراقبك واعرف اخبارك باستمرار. ارحم قلبي، ده انا براقبك وبعرف اخبارك باستمرار. الشخص ده قلبه بيغلي. انا قلت ان انت بتسيبه، انا قلت ان انت بتطلع منه، ودي حاجة جيدة جدا جدا جدا. ان انت عارف انت تتخذ الخطوات او انت تهمل. ممكن ما تكونش بتسيب، ممكن ما تكونش رافع قضايا، ممكن ما تكونش بتطلب الطلاق، ممكن تكون اساسا متجاهله ومهمله وهو ملوش اي لازمة في حياتك، ودي حاجة جيدة جدا، وانا بشجعك على ده. اتمنى ان انا اشوفكم قريبا، واتمنى القراءه تكون عجبتكم. بحبكم جدا في الله، وان شاء الله صوما مقبولا وافطارا شهيا، وربنا يعودها علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. ما تنسوش التخفيضات. قربت اكمل العدد، احنا نهايتنا يوم 20، بس انا قربت اكمل العدد قبل يوم 20. الحق احجز مكانك معانا. بحبكم جدا في الله والله، واتمنى لكم كل الخير وكل السعاده. ونتقابل في فيديو اخر. اشترك في القناه لو مش مشترك وفعل الجرس يوصلك مننا كل جديد، ونتقابل في فيديو تاني.